ما ستشاهدونه في هذا الفيديو هو عرض وثائقي وتحليل لما نشر في تقارير إعلامية متعددة حول قضية إبستين دون الجزم بصحة أي رواية أو اتهام. في كل مرة يظن فيها الرأي العام أن ملف جيفري إبستين قد أغلق إلى الأبد، تظهر تفاصيل جديدة تعيد فتحه من أعمق نقطة فيه، وكأن هذه القضية ترفض أن تدفن. ملف لم يعد مجرد قضية اعتداءات أو شبكة نفوذ، بل أصبح لغزاً مظلماً تتداخل فيه السياسة والمال والسلطة وأشياء أكثر غرابة وإثارة للقلق. السؤال الذي سنحاول الاقتراب منه اليوم ليس سؤالاً واحداً، بل سلسلة أسئلة تبدأ من داخل منازل إبستين نفسها. ماذا كان يحدث خلف هذه الجدران؟ ولماذا تخفي الصور المنشورة أكثر مما تكشف؟ خلال الأيام الماضية أفرجت وزارة العدل الأمريكية عن دفعة جديدة من الصور والوثائق المرتبطة بتحقيقات إبستين، وهي صور صادمة بكل المقاييس، لا بسبب فظاعتها فقط، بل بسبب ما تحمله من دلالات مقلقة حول نمط حياة الرجل وطبيعة الأماكن التي كان يقيم فيها. من بين أكثر صور صدمة لقطات تظهر فتاة تقدم لإبستين ما يبدو أنه كعكة مزينة على شكل لا يليق، في مشهد أثار موجة غضب واسعة بسبب رمزيته الصادمة، إلى جانب صورة أخرى لفتاة تظهر بساق مكسورة دون أي توضيح رسمي لملابسات الإصابة أو ظروف التقاط الصورة. والسؤال الأخطر الذي لا يمكن تجاهله قبل أن نكمل هذا الفيديو: الجميع يعلم لماذا كان إبستين يصور الآخرين، فالتوثيق هنا مفهوم، وسيلة ابتزاز واضحة ومباشرة، لكن اللغز الحقيقي يبقى: لماذا كان يصور نفسه؟ ولماذا كان يفعل ذلك وهو يدرك أن هذه المواد قد تكون الدليل الأقوى ضده يوماً ما؟ الصور الجديدة كشفت أيضاً عن تفاصيل معمارية ورمزية لافتة. الصورة الأولى تظهر غرفة داخل قصر إبستين في نيويورك، بينما تظهر صورة أخرى ما وصف بأنه معبد داخل جزيرته الخاصة. اللافت أن التنسيق اللوني الأزرق والأبيض يظهر في كلا الموقعين، ويتكرر في أكثر من مساحة داخل ممتلكاته. هذا التفصيل دفع بعض المحللين إلى ربط هذه الألوان بدلالات علم إسرائيل. وفي سياق آخر أثارت وثائق متداولة جدلاً واسعاً بسبب ذكر أسماء شخصيات عالمية بارزة، من بينها مارك زوكربيرغ مؤسس شركة ميتا وإيلون ماسك. وتظهر إحدى الصور مارك زوكربيرغ برفقة امرأة ومعهما جيفري إبستين داخل الجزيرة، وهي صورة لم يصدر بشأنها أي تعليق رسمي حتى الآن. صور أخرى وصفت بأنها شديدة الغرابة، من بينها صورة لبيل كلينتون وإلى جواره شخص بملامح مشوهة اعتبرها البعض شبيهة بالشيطان، وهي صورة أثارت موجة من التفسيرات المتطرفة، في حين شدد مراقبون على ضرورة التعامل معها بحذر دون القفز إلى استنتاجات غير موثقة. الأخطر في هذه التسريبات ما قيل عن مواقع دفن مشبوهة داخل جزيرة إبستين يعتقد أنها مرتبطة بجرائم وانتهاكات خطيرة ضد ضحاياه. هذه المواقع بحسب ما يظهر أمامكم في بعض المقاطع المصورة. وفي جانب آخر لا يقل غرابة، كشفت مقاطع فيديو أن إبستين كان يصنع الموسيقى بنفسه ويقوم بتشغيلها لضيوفه داخل ما عرف بلياليه الحمراء، في محاولة بحسب محللين لخلق أجواء نفسية مسيطرة داخل تلك اللقاءات. في تطور بالغ الحساسية تتداول تقارير وتحليلات غير رسمية مزاعم تشير إلى امتلاك الرئيس الروسي فلاديمير بوتين معلومات محرجة تتعلق بدونالد ترامب وارتباطات محتملة بملف إبستين، ما أعاد تسليط الضوء على شخصية غامضة تعد محوراً أساسياً في هذه الرواية. الحديث هنا عن كارينا شولياك، امرأة بيلاروسية قليلة الظهور، كانت تعرف في الدوائر القريبة من جيفري إبستين بلقب المحققة، نظراً لنشاطها في تتبع تحركاته ورصد شبكة علاقاته. وتشير الوثائق إلى أن شولياك كانت صديقة لإبستين لما يقارب 10 سنوات، وكانت آخر من تواصل معه داخل السجن ليلة وفاته.
الأخطر أن شولياك تعد المستفيدة الرئيسية من تركة إبستين المقدرة بنحو 560 مليون دولار، والمودعة في كيان قانوني يحمل اسم صندوق ائتمان عام 1953 أنشئ قبل يومين فقط من وفاته داخل محبسه. آخر ظهور معروف لشولياك كان في مايو 2024 بمدينة نيويورك، قبل أن تختفي تماماً عن الأضواء دون أي تصريحات أو ظهور إعلامي. من بين أكثر الصور إثارة للذعر مشاهدات لحيوانات محنطة داخل منازل أبستين، ليس حيواناً واحداً بل مجموعة كاملة من الكائنات المحنطة، من بينها كلب محنط ونمر ضخم محنط وضع بعناية فوق سجادة داخل إحدى الغرف، في مشهد لا يشبه ديكور المنازل العادية بقدر ما يشبه قاعات عرض غريبة أو طقوساً غير مفهومة. هذه الحيوانات لم تكن استثناءً، بل جزءاً من نمط زخرفي متكرر في أكثر منزل من منازل أبستين، سواء في منهاتن أو في مواقع أخرى، ما يفتح باب التساؤل حول الرسائل الرمزية التي كان يحرص على إحاطته نفسه بها. وزارة العدل الأمريكية نشرت كذلك صوراً أخرى تظهر أزياء تنكيرية مثيرة للريبة، بعضها يشبه أزياء الأطفال محفوظة داخل غرف المنزل. هذه الأزياء بحسب المحققين لم تكن معروضة بشكل عشوائي، بل موضوعة بعناية ضمن مقتنيات شخصية، ما يزيد من خطورة دلالتها في سياق القضية. ومن بين أخطر ما ظهر في الصور صورة لغرفة نوم أبستين المزعومة، حيث كشفت التحقيقات عن كاميرا سرية صغيرة مثبتة في زاوية السقف في موقع مرتفع يتيح مراقبة الغرفة بالكامل دون أن يلاحظها أحد. هذه ليست الكاميرا الوحيدة. صور أخرى مما يعرف بغرفة التدليك كشفت رفوفاً كاملة مليئة بالكريمات والمراهم والزيوت والعطور، موضوعة بطريقة منظمة بشكل مريب، وعلى الجدران لوحات فنية، من بينها لوحة لامرأة شبه عارية في مشهد يعكس بوضوح طبيعة ما كان يمارس داخل هذه الغرفة. المحققون وصفوا غرفة التدليك بأنها واحدة من أكثر الغرف انحطاطاً داخل المنزل، ليس فقط بسبب محتوياتها بل بسبب الأدلة التي عثر عليها بداخلها. إحدى الصور المنشورة ضمن الملفات أظهرت كتاباً بعنوان التدليك للمبتدئين وجد داخل المنزل، وهو تفصيل صغير في ظاهره لكنه في سياق هذه القضية يحمل دلالة ثقيلة. الغرابة لم تتوقف عند هذا الحد. صور أخرى أظهرت تماثيل غريبة منتشرة في أرجاء المنازل، بعضها بأشكال صغيرة وغير مألوفة، قيل إنها تشبه تماثيل لشياطين أو رموز غامضة، دون وجود تفسير رسمي لطبيعتها أو معناها. كما ظهرت أقنعة رجالية منتشرة ضمن التصميمات الداخلية، ما أضفى على المكان طابعاً مقلقاً أقرب إلى الطقوس السرية منه إلى الديكور المنزلي. وفي صورة أخرى نشرتها وزارة العدل ظهرت فتاة صغيرة تجلس على كتفي إبستين، وهي صورة أثارت غضباً واسعاً بسبب رمزيتها الخطيرة في ظل الاتهامات الموجهة إليه. الملفات كشفت أيضاً أن إبستين لم يكن يكتفي بجزيرته الشهيرة، بل كان يحرص في كل منزل من منازله على تخصيص غرف ذات طابع غير أخلاقي محدد